السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل مرت عليكم لحظة حسيتوا فيها أنكم سمعتوا خبر غير حياتكم؟ لحظة الزمن فيها توقف، دقات قلبكم توقفت وحسيتوا كل شيء يتجمد حواليكم، بقى نبض قلبكم وبس. سؤال ثاني، سمعتوا عن الدوبامين؟ هرمون التحفيز والإنجاز والسعادة كما يشاع عنه. الهرمون اللي لما ناكل دارك شوكولات نقول واو هذا دوبامين. أنا ما أكلمكم عن الدوبامين، أنا أكلمكم عن هرمون آخر، عن سر آخر أكثر عمقاً، أكثر هدوءاً، وبيلامس قلوبكم بشكل مختلف. أنا اليوم بقول لكم قصتي مع هذا الهرمون. في 2003 رزقني الله سبحانه وتعالى ببنتي الأولى، وفي أكتوبر تحديداً. فرحتي الأولى ويمكن خوفي الأول. بعد عدة أشهر من ولادتها لاحظت أن رأسها ما يرتفع على فوق، كانت ما تشبه الأطفال اللي في نفس عمرها، ترفعها رأسها يطيح. الموضوع خوفني، خدتها للمستشفى، الأطباء مجتمعين حواليها وياسين يفحصونها، واحد فيهم همس هذه البنت معاقة حركياً وعقلياً. لكم إنكم أنتوا تتخيلوا حجم الصدمة. حسيت كأن الهواء انسحب من الغرفة تماماً. حسيت في هذيك اللحظة كأن كل شيء يتجمد، حتى دموعي اختنقت. الأطباء طلعوا وأنا التفت لها، لقيتها بعيونها تقول لي أمي أتصدقيهم. رحت حضنتها لمستها وقلت لها أيوة ماما ما بنصدقهم. من ثاني يوم بديت أدربها يومياً، أرفع ظهرها ونزله، أرفعها ونزله، أرفع رقبتها، وتمينا أنا وياها نتدرب، نسولف، نضحك، نتكلم على أساس توصل أحسن وضع ممكن. فهذاك الوقت أنا ما كنت مجرد أم، كنت إنسانة أبحث عن معنى آخر للشفاء. حقيقة كنت أدور عن معنى جديد في هذه الحياة. بعد فترة لاحظت أن الإصرار، السعادة، الكلام اللي كنت أقولها إياه كأخصائية نفسية، هذا ما كان شيء عادي، كان وراه سر علمي حقيقي. السر هذا هو هرمون الأندروفين اللي أنا أكلمكم عنه اليوم. هرمون الأندروفين هو هرمون يفرزه الدماغ، وهذا الهرمون يعطينا شعور بالسعادة، السعادة الحقيقية. هرمون الأندروفين هرمون يخفف الألم، يقلل التوتر، ويزيد مستوى السعادة. هذا الهرمون عادة كثير من الدراسات تكلمت عنه أنه هو من الهرمونات اللي تأثر فينا بشكل مختلف. في 2016 في جامعة أكسفورد قام مجموعة من العلماء بجمع مجموعة من الأشخاص اللي عندهم آلام معينة، وعرضوا عليهم فيلم كوميدي، ضحكوا من قلوبهم، ولما خلصوا اكتشفوا أن الألم خف بنسبة 10%. بعد فترة في جامعة كاليفورنيا أيضاً في عام 2018 في دراسة أخرى قام مجموعة من العلماء بدراسة نفس الموضوع على شخص لما يكون بروحه بس ويضحك. يعني تشوف مقطع تضحك يرتفع عندك الهرمون الأندروفين. اللي صار عندهم قل عندهم التوتر. في دراسة ثالثة في 2016 في جامعة ستانفورد مجموعة من البحوث أثبتت أن الرياضة أيضاً من الأشياء اللي تخفف عندنا أو تزيد هرمون الأندروفين، ولكنها تقلل القلق والاكتئاب. في عملي خلال 25 سنة الماضية كأخصائية نفسية كنت دائماً في الخطة العلاجية لمرضى القلق والاكتئاب يجب أن يكون الغوص والسباحة من أهم الأشياء اللي ممكن يمارسها الشخص وحقيقة تخفف القلق والاكتئاب. كل الدراسات الثابتة السابقة وعملي كأخصائية نفسية خلاني أحس أن هذا الهرمون هو مش هرمون عادي، هو علاج حقيقي
يصنع داخلنا. هذا الهرمون لا يشترى، هذا الهرمون أقوى من هرمون المورفين اللي يعطونا إياه في غرفة العمليات للتخدير، ولكنه يصنع في داخلنا، بإمكاننا إحنا نصنعه في الداخل. قد يكون السؤال اللي ينطرح الحين في مخكم كلكم: كيف نفعله؟ كيف نقدر نستخدمه؟ في مجموعة من الطرق هي اللي تساعدك إنك تفعل هذا الهرمون. أهم الطرق على الإطلاق الضحك. لما نضحك من قلبنا مع طفل مقطع كوميدي دائما إحنا نساعد نفسنا إن إحنا نرفع هذا الهرمون ونخفف من أي ألم آخر. كثير من حالاتي كانوا يسألوني: طيب في حالات الحزن العميق، في الألم الشديد، في العزة مثلا، قلت لهم لما نذكر الأشياء اللي تفرحنا والمواقف السعيدة مع الشخص المتوفي ترى أحسن بوايد من إن إحنا نقعد نبكي، ونقدر نضحك من قلوبنا. الضحك هو علاج جدا راقي ومقاومة جدا جميلة للألم، هو ليس ضعف إطلاقا. الشيء الثاني الكلمة الطيبة. لما إحنا نقدر نقول لأهلنا، لأزواجنا، لشركائنا في الحياة: أنا أحبك، نقدر نقولها لأولادنا. لما أنا أمدح الموظف اللي معاي، أنا لما أعزز الأشخاص اللي حوالي، أنا أيضا أفعل هذا الهرمون. من الأشياء اللي تساعدنا في تفعيل هرمون الإندورفين أيضا الروحانيات، الصلاة، السجدة، العبادة، كلها أمور تساعد على الهدوء، إنه يتدفق في الدماغ، فبالتالي يقل عندنا التوتر. إضافة أخيرة في موضوع الإندورفين والأشياء اللي إحنا نقدر نسويها على أساس يكون أحسن، بطبيعة الحال الحركة. العب، تحرك، العب رياضة، حتى طلعت السلم والنزلة منه وايد تساعدنا إن إحنا نحس بشعور مختلف وينرفع عندنا هرمون الإندورفين. لما فعلت هذه الأمور اللي قلت لكم إياها مع بنتي في الزيارة التالية للطبيب، كان جامع كل الأطباء حواليه ويالس يقولهم: هذه البنت اللي خبرتكم عنها المعاقة حركياً وعقلياً وما عندها القدرة أنها ترفع رأسها، رفعها ورفعت رأسها. لكم إنكم تتخيلوا حجم الفخر اللي أنا حسيت فيه، وعيونها وهي تقول لي: أمي الأندورفين ترى اشتغل قبل الدواء. حقيقة يمكن ما كنت أعرفه في هذاك الوقت، ولكنه تفعل بشكل حقيقي. ارتفع رأسها بنتي. اليوم أنا قدامكم هني شابة مليئة بالنجاح والتفوق وأيضاً مفعمة بالحياة. أنا وياها مع بعض قدرنا نصنعه من دون ما نعرف، أفرز عندها وعندي. إحنا كلنا عندنا القدرة إن إحنا نسوي كل شيء. السعادة اليوم صار كثير منا يعتقدوا إنها هي في تطبيق، والراحة صارت في مجرد إشعار يجيني. حقيقة أنا أعرف وضع الشباب وإحساسهم إن الحياة صارت محبطة، متعبة، سريعة، ولكن نحتاج ننظر نفسنا من الداخل بشكل مختلف. الفلتر عمره ما بيدنا سعادة، ولا حتى كثرة المعجبين. السعادة تنبع هني وهني. اليوم أنا واقفة قدامكم بعد ما أنا وبنتي فعلنا الأندورفين بالطريقة اللي قلت لكم إياها. كل واحد بينكم يسأل نفسه: إيش الطريقة اللي أقدر أفعل فيها الأندورفين بشكل حقيقي ويغير في حياتي اليوم؟ دمتم بود.